الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 25 من يونيو. الجيش الروسي يواصل عمليات التقدم في مدينة كوستانتينيفكا، وكذلك في جبهات ميرنوغراد وكراماتورسك، وفي جبهات سومي وخاركيف. فما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، وتأكدوا من الانضمام إلى القناة ومتابعة كل جديد كي لا تفوتكم أي معلومة، وأتمنى مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء. دعونا نبدأ مباشرة من مدينة كوستانتينيفكا، حيث تتحرك القوات الروسية لتفرض سيطرتها على كامل هذه المساحة الموجودة أمامكم هنا باللون الزهري كما تشاهدونها. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 400 متر بامتداد 900 متر على طول المنطقة. هنا الوحدات الروسية تعمل بشكل كبير على الضغط على هذه المنطقة هنا بالنيران، وتعمل على الضغط على باقي الاتجاهات المناطق السكنية الكثيفة في هذا الاتجاه وهذا الاتجاه، وتحاول إجبار الجيش الأوكراني على التراجع عبر محاولة تضييق الخناق أكثر فأكثر. يعني بالتزامن من يعني العمل داخل المدينة، هناك أعمال تجري في محيطها من هنا ومن مولوشاركا في محاولة للضغط قدر الإمكان ودفع الأوكران للتراجع من كامل هذا الخط نحو الشمال باتجاه أوسيكوفي. أما على صعيد العمليات باتجاه هذه الجبهة هنا في شازيفيار، المنطقة الرمادية تتسع أكثر، والجيش الروسي يواصل الضغط أكثر باتجاه بوديلسكي وميكولاييفكا، والضغط هنا أوسع للوحدات الروسية في محاولة للالتقاء مع القوات الروسية القادمة من جبهة كوستانتينيفكا وإغلاق المنطقة في هذا الاتجاه. أما على صعيد العمليات في جبهة ميرنوغراد، فالجيش الروسي تمكن من ربط مناطق السيطرة بين نوفي دونباس ونوفي شاخوفي، مسيطرا على كامل هذه المساحة أمامكم هنا باللون الزهري. هذا التقدم الروسي كما تشاهدونه كان بعمق 950 مترا بامتداد نحو كيلومتر ونصف. على طول هذا الاتجاه القوات الروسية تقدمت لتفرض سيطرة على هذه المنطقة لتسهيل إمداد الوحدات الروسية باتجاه نيفكا. يعني اليوم هناك عملية روسية باتجاه هذه المنطقة. الجيش الروسي يضغط بشكل كبير للتقدم نحوها في هذا الاتجاه. تحاول القوات الروسية الدخول إلى المنازل الأولى في المنطقة هنا، ولكن أي القوات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان منع الجيش الروسي من تحقيق ذلك عبر الدفاع لأطول فترة ممكنة، وقدر الإمكان ومنع الجيش الروسي أو تأخير تقدمه في حال حصل أي تقدم. على صعيد العمليات، المنطقة هنا كما تلاحظون تحتوي عدد من الطرق، والعمليات الروسية ليست فقط باتجاه الغرب بل أيضا باتجاه الشمال نحو فيلني، حيث يسعى الجيش الروسي للسيطرة على هذه القرية لربط مناطق السيطرة من هنا من اتجاه كوشيريفيار وصولا إلى نيفكا على كامل هذا الامتداد، فيما لا تزال العمليات مستمرة باتجاه تورسكي بعد سيطرة القوات الروسية في منتصف هذا الشهر، يعني في 13 يونيو على بريوت. أما على صعيد العمليات في الجبهة هنا ككل، العمليات متواصلة وهناك ضغط أوكراني كبير في بيريتسكي، فيما الوحدات الروسية تحاول التعامل مع الوجود الأوكراني المتوقي، حيث القوات الأوكرانية هنا محاصرة في رودينسكي بعد أن كان الجيش الروسي قد استرد السيطرة على هذه المناطق هنا وتقدم أكثر باتجاه شيفشينكو. أما على صعيد العمليات في جبهة كراماتورسك، وحدات الجيش الروسي هنا تتقدم في محيط يوركيفكا وشمال ديبروفا وفيدوريفكا. التوسع الروسي مستمر لإغلاق المنطقة هنا على طول القناة المائية. هذه هي القناة المائية أحبائي كما تشاهدونها. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. عمق التقدم بلغ 1.14 كيلومتر
بامتداد 1.76 كيلومترا. العمليات لا تزال مستمرة للجيش الروسي، والهدف واضح: استكمال السيطرة، إغلاق هذه الجيوب الموجودة هنا، استكمال السيطرة أكثر نحو الأمام على طول المنطقة. فيما تشهد المنطقة هنا في غربية القناة المائية معركة قوية، حيث الوحدات الروسية، وحدات اللواء 88، بعض المجموعات تحاول الدخول إلى هذه البلدة، حيث تحاول القوات الأوكرانية قدر الإمكان ببناء ما يشبه خط دفاعي يمتد، كما تلاحظون، يمتد على كامل هذا الاتجاه لمنع الجيش الروسي من التوسع غربي القناة المائية على طول المنطقة هنا، سواء غربا أو شمالا. نحن نتحدث هنا عن الاقتراب باتجاه مدينتي كراماتورسك وسلافيانسك. هذه الحال في المنطقة هنا، فيما لا تزال الاشتباكات متواصلة في عدة نقاط في المنطقة هنا باتجاه ستاري كارافان، بوليفسكا، ديبروفا، باتجاه يامبيل وفي أوزيرني، وعلى طول المنطقة هنا في شمال كالينكي وباتجاه محيطي كريفالوكا نحو بسكونيفكا، وعلى طول المنطقة هنا الاقتراب من ميكولايفكا على هذا النحو. اليوم لدينا نقاط اشتباك كثيرة وليس فقط نقطة واحدة في هذه الجبهة. على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى في خاركيف، التقدم الروسي متواصل. هذه المرة الثالثة للتوالي حيث يكون هناك تقدم روسي في ثلاث فيديوهات ورا بعض. في المنطقة هنا سيطر الجيش الروسي على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. على طول الطريق هنا كما تشاهدون القوات الروسية تقدمت وبلغ عمق هذا التقدم كيلومتر ونصف بعرض نصف الكيلومتر. الوحدات الروسية تحاول تأمين جانبي الطريق، ربما في محاولة لمنع الجيش الأوكراني من استخدام المنطقة هنا. يعني سيطر الجيش الروسي قبل وقت سابق على هرابسكي، ولكن عاد الأوكران وشنوا سلسلة من العمليات عبر النهر في المنطقة هنا، وشنوا عمليات انطلاقة من فيرخنيا بيساريفكا. اليوم الجيش الروسي يحاول التقدم على طول المنطقة هذه، حمايتها لمنع القوات الأوكرانية من إنشاء معابر وإرسال قوات، وبالتالي يعني العملية تبدو واضحة للغاية. لكن يبقى السؤال: هل ستنجح أم أن القوات الأوكرانية ستشن هجمات مضادة؟ اليوم نحن نتحدث عن منطقة صعبة للغاية. تلاحظون حجم الغابات هنا يعني ضخم جدا وهائل، والأمر ليس سهل وجود ونشر قوات على كامل هذا الامتداد من الطرفين. أما المعارك في محيط فولشانسك فلا تزال مستمرة، ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى في سومي، كانت الوحدات الروسية قد واصلت التقدم باتجاه نوفايتش، وهنا كانت السيطرة على كامل هذه المنطقة أمامكم باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ كيلومتر ونصف بعرض 920 مترا. العمليات في هذه المنطقة لا تتوقف، والهدف الروسي واضح. دققوا معي جيدا: هناك عمليات باتجاه نوفايتش، باتجاه محيط بوزانسكي، باتجاه بيساريفكا في كيندراتيفكا، وفي المنطقة هنا باتجاه خربيفشنيا. إضافة إلى ذلك في باقي الاتجاهات يعني هناك خط اشتباك كبير بين الروس والأوكران في محيط زابسيليا وفي اتجاه بروخودي ميروبيلسكي وغيرها من المناطق هنا وهناك. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، فالقوات الأوكرانية تواصل ضرباتها باتجاه عمق الأراضي الروسية، تحاول استهداف مصافي النفط وغيرها. كان هناك ضربة اتجاه مصفات النفط في أوفا على بعد 1350 كيلومتر من خط الجبهة، إضافة إلى محطة تخزين النفط في ستانيسا بوتافسكي في كراسنودار على بعد 310 كيلومترات. فيما القوات الروسية تواصل ضرباتها في الداخل الأوكراني. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سوفيكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.